يا طير عقبي تسن خاطرك شاين، خاطرك شين وغيبتي عنك يومين، النقص فيك مبين له بواين، في لمعة الريشة وفي ناظر العين. يا طير أنا وياك كنا خداين، وبيني وبينك ولف ومعامل زين، يوم نتخاوى مع وجيه الضعاين، ونهمل سبوقك في مناسب خسيرين، ولا شمال الهضبتين القراين، شرقي طلال ومن سواحيج ويمين، ولا عطينا سكة التاب لاين، ولا جد عطيناها عليهن حراذين، نصبح على طارات شهب المكاين، بين العراقيين والأردنيين، في ماقع عنبة عيني تعاين، برق الحباري به على 4 و2، ونقضي لنا أيام بذيك الدفاين، ما بين برقع والغدف والبسيتين، ونكسر على ما ينحدر من ضواين، وناخذ هناك أسبوع ولا أسبوعين، وننسف نشاط وسالمين الصخاين، ولو سان نتعب عندنا مستريحين، قدام يظهر لفسقاره زباين، ناس تحوش القوبعة بمروحين، اللي روحوا بمشحنات الخزاين، ما في نحاهم ذوقوها لمرين، واليوم ما بيني وبينك مداين، أنا سعودي وانت جاين من الصين، وما لقينا للحباري عواين، ولا توادعنا وداع المحبين. الله الوقت ما تاليه معنا بجاين، والبر في حدور من حين لحين، أدناه مليان كراتين فاين، وقصاه ضاق وضيقوا به الضين، وضاقت مناهج طيبين الضغاين، اللي على المقناص بالطير ضارين، واليوم كان اللي حاسيك ماين، هذه سبوقك وانتهض بالجناحين، وهاجر مهاجر مبحرات السفاين للصين، والله اهبط على ضلع قزوين، لو كان عندي ما فراقك بهاين، حنا عزاز ولا نهينا العزيزين، خلك تروح ولا تشوف الغباين، شاملك عفو مثل عفو المسعيد. الله.